يا نهار مية. انا عارف غبرت صافي مومون ما حطيت شي حاجه في يوتيوب. انا ما غاديش ندخل معكم في العاطفه ديال عندي كذا وعندي كذا وعندي كذا، مي فريمون باش تخدم في سونتر دابيل وفيلم ميكينغ وفوتوغرافي وانستغرام ما كاينش الوقت بزاف فين يبقى لك فين تصور فيديو ديال اليوتيوب. ليكسكوز نيميرو 2 هو واحد الكلب حدانا. دابا الحمد لله راه ناعس، دونك دابا كنقدر نصور مع جوج 3 ديال الصباح، ما كاينش مشكل. اند باي ذا واي انستغرام ديالي هو اللي طالع هنايا، دونك ما بقاش هنا بزاف على 10000 ابوني، بقاش بزاف واللون ديال الشعر غادي يتبدل. الناس ديال انستغرام عارفين شنو كاين. ما علينا، اليوم بيان سور السوجي ديال هذا الفيديو هو انستغرام. علاش انستغرام؟ حيت بيان سور انستغرام دوبي ان مومون هو واحد البلاتفورم ديجيتال ولا واحد الريزو سوسيو اللي زوين فين كيقدروا فيلم ميكرز وفوتوغرافرز وديزاينرز واي واحد كيدير شي حاجه يقدر يبريزونطي الخدمه ديالو. كيف ما كنعرفوا دابا واحد 3 ولا 4 جو بونس ولا غير عامين نقدروا نحطوا 10 ديال لي فوتو في بوست واحد. دابا نهضر معكم على فوتو، خليو لي فيديو 10 ديال لي فوتو. بيان سور لونغاجمون تيكون طالع في هذوك لي فوتو في هذوك لي بوست اللي فيهم لي فوتو بزاف. علاش؟ هذا هو السكري، لان انستغرام داك الالغوريثم اللي عنده داك الروبو اللي خدام اللي كيجري انستغرام كيشوف انك هذاك البوست بقيتي فيه وقت بزاف، يعني كتدوز بين البوست الاول، البوست الفوتو الثانيه، الفوتو الثالثه، الفوتو الرابعه، كدير كومونتير، يعني كتاخذ تقريبا واحد ما بين 40 حتى لدقيقه في بوست واحد. الوغ كو سا فو دير كو انت البوست ديالك كاطونيو كيخلي انستغرام يربحوا الفلوس حيت كتبقى لهم في لابليكاسيون ديالهم. دونك هذاك البوست ديالك غادي يولي تبروبوزا على دوطخ على واحد البارتي اخرى ديال لي فالوور. انا فين كاين اللعبه. اوكي دونك دابا خرجتي صورتي بزاف ديال لي فوتو رجعتي للدار، قديتيهم في لايت روم ولا قديتيهم في لابليكاسيون اللي كتقد بها تصاور، درتي سيليكسيون 1 2 3 4 5 6 7 8 وطلقتي لي فوتو، كتبتي شي حاجه. الوغ البوست ديالك يقدر يكون زوين، لي فوتو اللي فيه يقدروا يكونوا زوينين، مي بارفوا كطيح في شي ناس اللي هما يقدر يشوف غير لا فوتو الاولى ولا الفوتو الثانيه ويمشي، ولا يشوف غير وحده ويمشي. الوغ بيسكو تخلي هذيك الكوميونيتي ديالك تكون كوريوز شويه، تكون كتقلب. لا انا شفت الاولى عندي انتيغي نشوف الثانيه ونشوف الثالثه ونشوف الرابعه ونشوف الخامسه. وهذا الشيء هذا اللي غادي نعلمك ديرو اليوم بيان سور بواحد لا تكنيك اللي هي سهله وزوينه والا فوا ارتستيك. ماذا ارتستيك، شي حاجه اللي ما عندش بزاف ديال الناس تقدر ديرها نتايا. دونك هذا الشيء تقدر ديرو في التليفون كيف ما تقدر ديرو في بيسي. حنا غادي نخدموا بفوتوشوب باش نكونوا شويه بروفيسيونيل ويكون عندنا بزاف ديال كيقولوا ليها المرونه، تكون عندنا مرونه في الاداء. دونك هادشي كيبغي شويه ديال المار. لي راسيو ديال لي بوست ديال انستغرام ولا لو راسيو اللي كتحطوا به لي بوست تقريبا كاملين باش تقدروا تلقاو في لو سيت ديال انستغرام. يعني كيطلب لك هذيك الفورما ديال 4:5. علاش دابا باغ اكزومبل كتشوف شي واحد اللي حط الصوره ديالو مي كتكون تقريبا بحال هكا راسو ما كيبانش ولا الكروب ماشي مزيان، حيت هو ملي كان كيقاد لا فوتو ما قاداش هذيك 4:5. وهذا الشيء خصك تبقى ترد ليه البال ملي تكون كتصور. دابا مثلا انا بغيت نتصور مثلا مع طونكو انا طويل، يعني في البوست ولا ملي كنكون كنتصور كنخلي لاسباس من الفوق وكنخلي لاسباس من التحت، حيت انا عارف ان انستغرام غادي يقطع ليا من التصويره باش تولي 4:5 باش يبقى لو كور ديالي باين باش تكون التصويره زوينه بيان سور. نتيجه في الاداء في نتيجه باش تكون التصويره مزيانه تو سامبلومون. دابا ندخلوا شويه ديال العبار. الدراري راكم عارفين شنو كاين. الراسيو هو 4:5 كيف ما قلنا، دونك 4 فوا 5. الا بغينا باغ اكزومبل هذاك لو بوست غادي يجيو فيه 5 ديال لي فوتو، يعني في الطول ديال لا فوتو غادي تكون 1350. هذا هو العبار باش انستغرام ما يقطعش لك من التصويره شي حاجه. وفي العرض ديال كل تصويره هو 1080 بيكسل. 1080 بيكسل حنا قلنا غادي نحطو 5 ديال لي فوتو، يعني 1080 بلس 1080 بلس 1080 بلس 1080 بلس 1080 هي 5400. فوالا دابا ركزتوا معايا مزيان. دونك غادي نجيو لفوتوشوب. فوتوشوب غادي نديرو كريي نوفو بيان سور ولا ستارت نيو بروجيكت ولا على حساب اللغه اللي دير بها نتا فوتوشوب. كتجينا لارجور ولا اوتور. كيف ما قلنا لا اوتور ديال التصويره يعني العلو كتبقى ديما 1350 سا شونج با. الا درنا اكثر غادي تاكسبتا غادي تخدمها، مي ملي غادي في انستغرام غادي يقطع لك من الفوق ومن التحت، وهادشي اللي مبغيناش حنايا.
اي في لا لارجور بيان سور غادي نديرو كيف ما قلنا 1080 في 5 اللي هي 5400 بيكسل. جو كليك سور اوكي اي سا مدون هاد لاباج هادي. دونك هنايا كيف ما قلنا الا قطعنا بواحد الطريقه اللي هي متساويه غادي يجونا 5 ديال لي بوست انستغرام. خليك معايا غادي تعرف دابا كيفاش غنديرو لي غادي نجيبو لي فوتو ديالنا، ماشي بالضروري يكونوا 5 ديال لي فوتو. علاش 5 ديال لي فوتو؟ اصلا غادي تجيك وحده. دونك من الاول سيليكسيونيهم نورمال وصيفطهم في بوست، ما كاينش اللي غادي يضر معاك. حنا بغينا كيف ما قلنا لو بلوس، اون شيرش هذاك الكوتي ارتستيك ديالك انت كفوتوغراف ولا كفيلم ميكر. عندي لي فوتو ديال واحد لونتربريز سميتها اولامبس كيديروا ستريت وير. بون كنت صورت لهم شحال هادي. بون غادي نهز لي فوتو، عندي 8 ديال لي فوتو 8. انا عارف علاش 8. غادي نجيبهم غادي ندير لهم لا ما تقاش غادي ندير لهم الفوتوشوب. فوالا دونك دابا غادي يبداو يتافيشيو عندي لي فوتو كاملين. غادي نبدا نبوزيسيونيهم على حساب كانتي كيف ما قال لي راسي. ما كاينش شي ريغل انك خاصك تتبعها في هادشي. دونك اول حاجه غادي خصني باش نعرف نبوزيسيوني لي فوتو هما دي غيد. دونك غادي نجي الافيشاج ولا فيو الا عندك هذاك الشيء بانجليش ادب انجليزي وكاينتي ادبي. غادي نجيو نوفيل ديسبوزيسيون دي روبير ولا نيو غري اس اس اس. اي في لو نومبر ديال يعني كاين دي كولون وكاين دي رونجي، يعني كاين هايدا وكاين هايدا. دونك حنا بغينا غير هايدا. دونك خمسه ديال لي كولون في الغداء كاس كيحمقني بالضحك. صافي غنديرو اوكي. دونك هنا ديجا عندنا فوالا 5 ديال لي غيد ديال لي فوتو، عارفين تقريبا الحد ديال كل تصويره فين غادي تجي. دابا غادي نبدا نبوزيسيوني لي فوتو كيف ما قلت لكم. خاص تكون ليبر دير اللي بغيتي دون مانيير ان داكشي خصو يجي زوين تو سامبلومون يعجبك نتايا كفنان. اي بيان سور كو غادي يعجب الناس اللي متبعينك حيت سي طون ستيل. غتجيب لهم واحد الحاجه اللي هي جديده بيان سور. الوغ دونك بحال هكا با ترو شارجي لي فوتو جاهم كلاسي مزيان. كيف ما قلت لكم هاد لي فوتو اللي جاو هنايا بحال هاد الصغيره وهاد الصغيره هذا هو لاسيس نيميرو 1. يعني كتجيب واحد النص ديال التصويره والنص ديالها كاين في الدوزيام. يعني انا اوتوماتيكمون كمتفرج فاش غادي نشوف ان ديك التصويره ولات ناقصها واحد شويه غادي ندير سوايب باش نشوف داك لاسويت. وفي لاسويت ديال الثانيه غادي نلقى شي حاجه كيمونك من هذيك لا فوتو اللي كاينه في هذاك البوست. يعني غادي نسوايبي وفاش هادشي غادي يبهرني غادي نعمل كومونتير داكا. دونك فوالا ابري تقريبا الحاجه اللي كتاخذ الوقت بزاف هو هاد البوزيسيونمون ديال لي فوتو. دونك عندك لي غيد ديالك تقدر تجيب داكشي كيف ما قلت لك اسيميتري مزيان. وكاين بعض المرات كاين الفن في العبث. قيد عندك كاين الفن في العبث. دابا بريسكو سالينا مابقاش لينا حتى شي حاجه كثيره. كنجي هنا كندير كنوريك على سي ولا اوتي ترونش. ها هو كاين هنا في الجنب فيه بحال الترونش فهمتي بيشرح صافي. وكنجي الا بغيتي انت تقطع هذاك الشيء راسك كتقطعو. بغيتي دير ترونش دابري لي روبير كنجي كندير هنايا حيت فوتوشوب تويني كيساعدنا الخدمه بزاف. كندير ترونش دابري لي روبير سالينا. دونك كنديرو فيشي ابري كنجيو الاكسبورطاسيون. تحت منا كاينه اكسبورتي، تحت منا كاينه بريفيرونس ديكسبورطاسيون ولا على اللغه الفرنسيه. والرابع انجستري بور لو ويب ولا بالانجلي سيف فور ويب entre parenthèses legacy hérité. صافي كنجيو بحال هكا كيطلع لنا هاد الطابلو هذا. واو هذا شي غريب ونيات ورا. صافي كتنقص غير في الزوم باش تعرف ان راه البوست ديالك هذاك الشيء هو هذاك. 5 ديال لي فوتو 1 2 3 4 5 ما كاينش الضحك. كتجي البارامتر كتجي هنا كدير جي بيك كتعمل لتحت صافي كاليتي كدير صون عشان الناس ديال الكاليتي وكدير اونجستري صافي. اونجستري كيطلع لك هذاك لو بيرو هذاك اللعيبات فين كتقدر تصوفغاردي لا فوتو. كتعمل بيرو كتعمل كتسميه سميه. كدير مثلا هاد اللعيبه سميتها كاروسيل كروسه فوالا هيدا كروسه. اي كتعمل له اونجستري. كنتسنى ميم با كيلكو سكوند حيت الاورديناتور ديالي خديت انا ب 9500 درهم سريع. دونك كنهبط هاد اللعيبات هادو كنخرج من هنا
دونك كنحل الدوسي فين حطيت لي فوتو كنلقى 1 2 3 4 5 كلشي بقاد كلشي مستيكي كلشي مهيب بقى لك والو صافي. دونك بالنسبه دابا اشنو كيبقى لك؟ غتهز هادشي من التليفون من الحاسوب ديالك من البيسي ديالك للتليفون ديالك. دونك انا كنتسنى هما غادي يطلعوا لي فوتو دابا دون 3 2 ديجا طلعوا داكشي غالي. اي كنجيو الانستغرام بيان سور. دونك كنجي هنا انستغرام بون مع انستغرام ديال اوسكار هو فين غادي نجربوا هاد اللعيبه بيان سور. كنجيو البوبليكاسيون اي كنسيليكسيونيو لي فوتو. خلينا نعقل كيفاش درت ليهم في لي بروميير. دونك كنجيو هنا كنديرو بوب هاي لا بروميير après la deuxième la troisième la quatrième et la cinquième. دونك كنديرو سويفون. اي دابا اون اتوندون على ما يتبوستاو لي فوتو غادي نديرو حاجه وحده. غادي نلونسي لكم واحد اللعيبه دابا. هاد الهاشتاغ هذا طونيو فيلم ميكر. هاد الهاشتاغ هذا بقاو ديروه في لي فوتو ديالكم. في كل فيديو غادي نبدا ندخل لك الهاشتاغ وغادي نبقى سيليكسيوني لي فوتو لي زوينين وغادي نغوبوستيهم عليهم ان شاء الله. دونك فوالا دابا ها هما البوست تاعي. فوالا بروميير فوتو داكشي سيمليس داكشي سلاسه. فوالا كلشي بيرفكت كلشي بيرفكت ناضي داكشي زوين. ميم حتى الكوميونيتي ديالك كيعجبها بحال هادشي حيت ما كيشوفوش ديما كيشوفوا غير عند لي زيترونجي. دونك فوالا جو بونس كو سي جولي سي ستيلي. اي نيزيتي با انكم تجربوا هاد اللعيبه ديال الدراري. ما تنساوش تقولوا لي فريمون سكو فو بونسي ولا بغيتو نديرو دوطخ توتوريال بحال هادو كاينين بزاف. عندي الافكار مهيبين مسطين. دونك قولوا لي في الكومونتير. الا كنتي اول مره كتفرج هاد الفيديو هادي ما تنساش سبسكرايب ولايك دير اعجبني ودير تخلي شي كومونتير ونتلاقاو في لا بروشين فيديو ان شاء الله. باي. خفت نديرها كون طيح الكاميرا صافي بسلام ما نديرها شي ترانزيسيون.